السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وموضوع جديد من الحياة في كندا. معكم نوال من كيبيك، والحلقة اليوم خصصتها ان شاء الله للناس اللي باغيين يجيو لكندا وما عارفينش منين يبداو. الوغ كنت درت عدة فيديوهات كنشرح فيهم لا ديمارش، ولكن ملي شفت لي كومونتير اللي كيجيوني ولا ميساج بان لي كوم كوا ان الموضوع مازال ما تفهمش لبعض الناس، لذلك قررت ندير هاد لا فيديو باش نشرح لكم بحال اللي اول مره غادي نهضر على هذا الموضوع وغادي نستغل هاد لا فيديو باش نقول لكم كذلك على لا كومبان دو ريكروتمون اللي كاين ان شاء الله في ماي. دونك غادي تتبعوا معايا لا فيديو، غادي نقول لكم كيفاش ديروا وشنو هما لي زيتاب باش نقدروا نجيو لكندا. القضيه راه ما صعيباش، القضيه راه سهله، راها في المتناول حاليا. وكذلك غادي نقول لكم على لي دات ولي ميثود باش تقدروا تلقاو دي زافر دومبلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم في القريب العاجل. الوغ فاش كنقولوا غادي نجي لكندا كاينين جوج الميثود، كاينين اترافير ان اوفر دومبلوا ou là à travers la procédure d'immigration. Actuellement, la procédure d'immigration, on a la partie Québec, qui est la partie anglophone ou la partie acadienne. Donc, l'immigration express qui fait جميع. ولكن la méthode سهلة اللي أنا كاتبة لي سهلة وما محتاجاش بزاف لي كريتير هي à travers offre d'emploi. Donc, actuellement كيبيك وحتى لي بروفانس الاخرين ديال كندا كيديروا دي سيسيون دو ريكروتمون لي سوسيتي كي كونتاكتيو لي جون باش يجيبوهم لكندا. دونك سا في دير كوا غادي نجي لكندا بكونطرا دومبلوا، واش خصني نخلص شي حاجه، واش خصني ندوز لي تيست، واش خص يكون عندي فلوس للبنكه. الوغ سيدي ما محتاج حتى شي حاجه من هادشي هذا. الا كنتي بصح باغي تجي لكندا خصك تقاد السيفي ديالك وتكون عندك une expérience intéressante au-delà de 2 ans. Donc les domaines بزاف مطلوبين هنايا وبيان سور كيعطيو دي بريوريتي، ولكن ما تيأش الى اليوم كان عندهم البوزوان مثلا في الاي تي وفي لي سوان سونتي وفي لي ميكانيسيان وفي الماندوفر، بوتيت غدا يكون عندهم البوزوان في دومين واحد اخر. دونك بنادم ديما يبقى كيقلب في لي سيت وديما يبقى متبع الاحداث هنايا اللي كاينه في كندا. دونك غادي نجيو اترافير اوفر دومبلوا، ça veut dire ان لومبلويور غادي يعطينا اون اوفر دومبلوا، ومين غادي يعطينا اون اوفر دومبلوا غادي نجيو لكندا en tant que travailleur temporaire. عندنا تقريبا انا خصنا ندوزوها ابري كندفعوا لا ريزيدانس بيرمانونت. كيفاش غنلقى ان امبلويور اللي يعطيني اون اوفر دومبلوا؟ كاين بزاف لي ميثود وسبق لي حطيت دي فيديو في هذا السوجي هذا، ولكن ما فيها باس نعاود نشرح لكم. الوغ باش تلقى اون اوفر دومبلوا خصك تقاد لو سي في ديالك كوم يلفو، خصو يكون فيه جميع لي طاش اللي كتعرف دير، كل اكسبيريونس عندك ديرها بيان ديتايي باش لو ريكروتور فاش كيشوف السي في ديالك كيعرف شنو هما لي طاش اللي كتعرف دير. طيبنا لو سي في ديالنا بلو فورما، فين غادي ندفعو، فين غادي نقلب على اون اوفر دومبلوا؟ كاينين بزاف لي سيت اللي واخا نتايا خارج كندا ممكن تبوستولي فيهم وتدفع فيهم، وهاد لي سيت هادو كيف سبق لي ودكاس بحال جوبيديكو بحال راستاد بحال انديد. دونك هاد لي سيت هادو ديروا فيهم لانسكريبسيون، ولكن واخا درتي لانسكريبسيون راه كتوصلك غير نوتيفيكاسيون ديال لو لين ديال لوفر دومبلوا على حساب البروفيل ديالك. خصك تبقى تدخل دون فريكونس كوتيديان باش تبوستولي لي زوفر دومبلوا. الطريقه الثانيه هي لينكدين. حاولوا نقلبوا على لي جون اللي كاينين في كندا ونشوفوا نكونتاكتيوهم ونعطيوهم لو سي في ديالنا. الطريقه الثالثه هي اترافير لي كومبان دو ريكروتمون. اكطويلمون ولاو لي جون ديال كندا كيهبطوا للمغرب وكيدوزوا لي زونتروتيان مع لي جون. دونك هادي صافي دي زاني وكيديروا هاد القضيه مع لي جون ديال لا فرانس، مع لي جون ديال المكسيك، مع لي جون ديال البرازيل، كيمشيو لعندهم وكيدوزوا لي زونتروتيان. وي كيجيو حتى لعندنا ويدوزوا معنا لونتروتيان في المغرب
وكنعطيوهم السي في ديالنا ونعطيوهم لي ديبلوم ديالنا وداكشي اللي جوستيفي الا طلبوه لينا او كاو. ومن بعد كيصيفطوا لينا دي زونتروتيان اون فوا كيكون عجبهم البروفيل ديالنا كيوصلوا لكندا كيكملوا معنا لا بروسيدور. اون فوا كنتقبلوا وكنلقاو ان ريكروتور اللي كيعطينا اون اوفر دومبلوا، هو هذاك لو ريكروتور كيقول لك شنو هي لا ديمارش. يا اما كيكون عندك ان كابيني اللي كيعطيك لو كونتاكت ديالو هو اللي كتواصل معاه، اولا كيقول لك ها هما لي زيتاب وما كيخليوكش حتى كتاخذ لو بيرمي دو ترافاي. حقاش ملي كتاخذ لو بيرمي كتجي لعندهم هنايا كتخدم عندهم ان كيتسمى بيرمي دو ترافاي فيرمي. الا كنتي متزوجه ولا كنتي متزوجه لو كونجوان ديالك اولا لا كونجوانت كيجيو معاكم وكيكون عندهم ان بيرمي دو ترافاي اوفير كيل كو سوا لو دومين ديالو. غالبا كيعطيو لو بيرمي دو ترافاي واخا ما يكونش خدام في المغرب كيعطيوه ان بيرمي دو ترافاي وكيقدر يجي ويختار اي شركه يخدم فيها. ولكن انت اللي خديتي بيرمي دو ترافاي فيرمي خصك تبقى اوبليغاتوارمون انه مع الشركه اللي صايبات لك لو بيرمي دو ترافاي. من بعد هذاك العام ممكن ندفعوا لا ريزيدونس بيرمانونت وممكن ندفعوا من وراها الناسيوناليتي ان شاء الله. تقريبا هادشي اللي كاين، هاد هما لا ديمارش ما صعيباش بزاف وما نقولوش سي امبوسيبل غيديو لنا فلوسنا غيكذبوا علينا. هاد الناس هادو محتاجين ليد العامله وحنا محتاجين نبداو حياه جديده، الوغ ما نبقاوش ندخلوا راسنا هضره خاويه. اسيدي ما تخسر والو، سير اسيستي في لي كومبان دو ريكروتمون، سير دفع السي في ديالك، كونتاكتي لي جون، ما خسرت حتى شي حاجه، حتى واحد ما قال لك عطيني الفلوس. كاينه لا ميثود ديال لي كابيني دو ريكروتمون، غنحط لكم كونتاكت ديال كلكو كابيني دو ريكروتمون اللي راهم جابوا الناس. كاين دي كابيني اللي كيطلبوا لك الفلوس وكاين ماشي فلوس ولكن باش تصايب لي بابي ديالك وداكشي، وكاين دي كابيني اللي ما كيطلبولكش الفلوس. دونك غادي نحط لكم الكونتاكت ديالهم وكونتاكتيوهم ما خاسرين والو. وندوزو دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم لا كومبان دو ريكروتمون اللي نبغي نمشيو ليها الناس. حقاش لا كومبان اللي دازت الحمد لله بزاف الناس راهم تقبلوا راهم بداو لي ديمارش ديالهم. دونك غادي نخليكم مع هاد لا فيديو اللي غادي تشرح لكم فيها لو ليان باش ديروا لانسكريبسيون وكيفاش ديروا لانسكريبسيون في هاد لي كومبان دو ريكروتمون. بون شونس. الوغ كيف شفتوا هذا هو لو ليان ديال لي زوفر دومبلوا، ونبغيكم ديما تطلعوا عليه مره. دونك كيبيك اون تيت اون با هنايا دايرين لكم كوا انا لا كومبان دو ريكروتمون غتكون في المغرب وفي تونس. كيف قلت لكم ديما كيديروها في تونس، كيديروها بزاف في تونس. الوغ غادي دار في بجوان le 15 le 16 juin ou le 18 19 في تونس. alors هنايا اكزيجين واحد لي فورما ديال السي في وزعما عاطين حتى هما موديل وكيفاش يكون السي في الا بغيتو تشوفوه. دونك هذا هما لي زوفر دومبلوا اللي عندنا. لا دات ليميت راه مي ماي دونك ما خصناش نتعطلوا بزاف. دونك باغيين لي بريبوزي او بينيفيسيير دومين د لانفورماتيك، باغيين لي انفيرميير اوكسيليير، لي الكتروميكانيسيان، لي ميكانيسيان، لي ماشينيست، لي سودور. المهم باغيين نومبر ديال هاد لي كانديدا. ما فيها باس الا ما لقيناش لوفر ديالنا نمشيو نصيفطو السي في ولا كانديداتور ديالنا في بنك دو كانديداتور. دونك غيكون في لاباز ديالهم في لاباز دوني. اون فوا غادي تبان ليهم شي بوزوان وحنا لو سي في ديالنا كي ريبون بوزوان غادي كونتاكتيونا واخا اور هاد لي كومبان هادو. هادشي اللي مهم هنايا. هاد كيبيك اون تيت سي اون باز دوني اللي اول حاجه كيديروها لي سوسيتي كيجيو كيسوليسيتيو هاد لو سيرفيس هذا وكيقولوا لهم عطيونا دي بروفيل وعطيونا دي سي في ديال دي جون في ان تيل دومين.
الوغ نشوفو لوفر ديال سودور. الوغ سميت لا سوسيتي تكنولوجي اغريكول. دونك هنايا عاطين لو ليو دو ترافاي هي سانكلير، عاطين لي كونديسيون كيقولك كومبليتي لو سي في ديالك هنايا، وان راه غيدار لونتروتيان سويت او جورني دو ريكروتمون في المغرب في كازابلانكا. دونك طالبين عاطين لا ديسكريبسيون ديال لو بوست، عاطين لي فونكسيوناليتي. دابا باغ اكزومبل هاد لي فونكسيوناليتي اللي كنشوفو هنايا ديسكريبتيف ديال لي تاش هما اللي كنبغيكم ديروهم في السي في ديالكم. الا كنتي كتعرف دير هاد لي طاش هادو يكونوا عندك في السي في. دونك هو لو ريكروتور فاش كيشد السي في كيبانوا ليه ديجا عندك نتايا هاد لي طاش اللي هو غادي تحتاجهم وتخدم فيهم، دونك كيعطيك ان بوين دو بلس وكيكون عندك السي في ديالك بريوريتير. الوغ ليكسبيريونس محتاجين جوست ما بين عام حتى لعامين. هاد القضيه ديال الفرونسي ما تبرزتكمش بزاف، راه حتى الناس اللي كيجيو هنايا ما كيكونش عندهم شي فرونسي، لي بريزيليان ما كيهضروش فرونسي، لي بورتوغال ما كيهضروش فرونسي وكيجيو كيتعلموا هنا فرونسي، دونك ما يخلعكمش بزاف. الوغ كيقول لك لي زافونتاج سالير باغ اور وداكشي. دونك مطلوب هو انك تبوستولي، يسوفي يكون عندك الدبلوم وعندك عام عام حتى العامين ديال الاكسبيريونس تبوستولي لهاد لوفر هذا. هما طالبين لنا ديبلوم دي زيتود بروفيسيونيل، حقاش هما تقريبا كاع لي ميتي عندهم فيهم الدبلوم. حنايا الا كان عندك غير الباك ما خديتيش الدبلوم وعندك ليكسبيريونس، ولكن ليكسبيريونس خص تكون عندك دي زاتيستاسيون من هذيك لا سوسيتي، فهمتيني؟ ما سون اتيستاسيون ما غاديش يكون مقبول الكانديداتور ديالك. سواء انك عندك ديبلوم في السوداء وعندك 1 او 2 ans ليكسبيريونس، اولا ما عندكش عندك البكالوريا باغ اكزومبل ولكن عندك ليكسبيريونس وعندك اون اتيستاسيون دو ترافاي ان عندك ليكسبيريونس. دونك كتكليكي على بوستولي، غادي يدينا لان اوتر لين اللي خصنا نديرو فيه لانسكريبسيون سي جامي ما عنديرينش لانسكريبسيون. دونك اون فوا نديرو لانسكريبسيون هنايا ممكن ندخلو السي في ديالنا وندخلو لي زانفورماسيون ديالنا. دونك هاد لي زيتاب هادو فريمون ساهلين ما صعبش بزاف. اللي عنده شي تساؤل ولا وقف في شي مشكله ولا شي حاجه يكونتاكتيني وانا غادي نشرح ليه بالضبط نحلو المشكل ديال البلوكاج في مكان. دونك سي لا فاصون زعما لا بلو رابيد ولا بلو سامبل هي اننا نبروفيتيو من لا بريزونس ديالهم عندنا في المغرب ونحاولوا نبوستوليو لي زوفر اللي مناسبه للبروفيل ديالنا، سينو نبوستوليو في الكانديداتور سبونتاني. شفتوا معايا في لا فيديو لا ديمارش باش نسجلوا في اون كومبان دو ريكروتمون ما صعيباش بزاف، لي زيتاب فريمون ساهلين. كتجينا ميل فيه لانفيتاسيون سي جامي اون اي اكسبتي، فيه لانفيتاسيون معاياش وامتى وفين بلوتو. دونك ما تعكزوش، صيبوا السي في ديالكم وبوستوليو لهاد لي كومبان دو ريكروتمون، واللي البروفيل ديالو كيف قلت ما لقاش في هذوك لي زوفر يدير كانديداتور سبونتاني. اون سي جامي ان شاء الله الرحمن الرحيم تهزوا وتقبلوا ان شاء الله. الا ما كانش في هاد لا سيسيون بوتيتر في دوطخ سيسيون. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالكم باش يوصل لكم الجديد، وان شاء الله الرحمن الرحيم اي واحد الامنيه ديالو يجي لكندا تحقق وعواشركم مباركه.